اكبر سبب تيخلي بانه ال client ديالك ما عمره يعاود يرجع عندك في اي business كان، سواء اوتيل، سواء restaurant، سواء سناك، سواء pâtisserie ولا اي business، هو النظافة ديال المحل ديالك. كون متاكد بانه ال client هذيك ال first impression ديالو منين تيدخل عندك وتيشوف بانه راه الارض ديال المحل موسخه، الطابله باقي فيها التفرتيت، الطابليت ولا الموني اللي عندك باقي موسخ ولا فيه la sauce، دخل عاوتاني الكوزينه، من البعيد تيبان ليه بانه راه الحيط موسخ، ولا تيبان ليه بانه راه les cuisiniers ما لابسينش مزيان، ولا السرباي جاي كيسربيه بواحد القميجه اللي مكمشه ولا عرقانه. دخل عاوتاني الطواليت ديالك، حاشاك، ولقاها فيها الريحة ولا شي حاجه، كون متاكد انه هذاك ال client خسرتيه وخسرتيه بزاف، لانه غادي يقولها وما عمره ما غادي يرجع عندك. ال client اهم حاجة بالنسبة ليه هي الصحة ديالو وديال عائلته وديال وليداتو. منين كيجي عندك راه كيامن لك الصحة ديالو وديال ولادو وديال عائلته، فانت بالدور ديالك اهم حاجة اللي توفر ليه هي النظافه. اما الاكل ولا الشرب راه عنده في دارو، فاش كيجي عندك هو راه تيجي باش يعيش l'expérience او التجربه، والماكله ولا الشراب راه غير جزء بسيط منها. ما عمرك تكون الضحيه.